Les supporters الجزائر ينظفوا في المدرجات تاع استاد المروك اللي لعبت فيه الجزائر. بغيت نقول لكم بارك الله فيكم، وانتم les supporters اللي تشرفوا البلاد هكا خوت العزاز. ونتمنى من اي مشجع راه ثم كي تدخلوا تدخل الاستاد، الملعب اللي نلعبوا فيه ضد نيجيريا، مانيش عارف وين هو، l'essentiel كي تكملوا الماتش كل واحد فيكم يحكم بورصة هكا sachet وينظف باش نمدوا صوره شابه على الجماهير الجزائريه. وراه كاين ثم حوث ثم ما يمثلوش الجزائر، راهم يديروا في هاد الصوالح ça va pas. L'essentiel الشعب الجزائري والشعب المغربي اشقاء، وانا كاين ثاني واحد المغاربة راهم يديروا في هاد الفيديوهات بالعاني باش يزرعوا الفتنة ما بين الجزائر والمغرب. بغيت نقول لكم حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. حنا كشعب جزائري ومغربي رانا خوا خوا، دم عربي، مسلمين. اي مسلم يشهد اشهد ان لا اله الا الله وأن رسول الله راه خوك. وهذه هي les supporters، بارك الله فيكم، مدوا نظره شابه على les supporters تاع الجزائر. السلام عليكم.